Coucou بنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا على خير وبخير. بنات، جيت لكم بيوم جديد وفيديو جديد، وجيت باش نبارك لكم العواشر ونقول لكم رمضان كريم وكل عام وحنا بألف ألف خير إن شاء الله يا ربي. أهله الله علينا باليمن والبركات، وإن شاء الله يا ربي نصوموه أعوام عديدة لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله يا ربي. يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وإن شاء الله نكونوا من أهل الصيام والقيام إن شاء الله يا ربي. بنات، لقيتوني يلا خرجت من الخدمة وكان عندي بزاف د الحوايج ما يتقضاو، وليت للدار مسخسخه مدقدقه، ولكن من رغم كذلك قلت باش ضروري باش نحسس وليداتي في الدار بالاجواء ديال رمضان، ونحسس راسي انا بذاتي بالفرحه ديال رمضان، ونشارك هذه الفرحة مع وليداتي في داري، بما ان هذه الفرحة كتضم غير الديور هنا للاسف، غير الديور وصافي، في برا ما كاين حتى شي علاقة برمضان. ايوا وجدت هاد القهيوه، شربت قهيوتي على خاطري، ودزت باش نوجد معكم الزينة ديال رمضان ونوجد معكم الطبيله ديال رمضان المتواضعة. كما قلت لكم حبيباتي، حنا للاسف في الغربة ما محرومين من انك تخرجي لبرا تشوفي الاجواء ديال رمضان، تحسي بالفرحه ديال رمضان. هنا للاسف خاصك ضروري توجدي هذا الشيء لراسك، خصوصا الا كانوا عندك وليدات باقيين صغار، فراه كتضطري انك ديري الخدمة مضوبله، كتضطري انك ديري يعني كما قلت لكم كتضطري انك ديري الخدمة مضوبله، انك تعلمي وليداتك شنو هو رمضان، تشرحي لهم، تحسسيهم بديك الجو اللي خاصهم يعيشوا فيه من الصغر ديالهم. فالبنات هنا كنت كنقاد باش نصور وليداتي مع الطبيله، ناخذوا تصويره ديال رمضان باش يعرفوا شنو هو الدين ديالنا، شنو كنديروا، شنو هذا. فالحمد لله يا ربي لا يحرمنا وإياكم من هذه الفرحة، والحمد لله أن ربي خلقنا مسلمين، الحمد لله والشكر لله الذي جعلنا من المسلمين يا ربي. فصافي البنات، هادشي كاع اللي شفتو، فأنا راني ما صاوبت حتى شي حاجة. بالنسبة للمحنشات والمشنيخه راني خديتهم من عند la page انستغرام ديال شيماء هم اللي معروفة دائما في الفيديوهات ديالي. الا كانوا شي شهيوات ولا هذا فانا راني كنهضر لكم عليها. هاد السيدة اللي ما شاء الله كتقاد كما قلت لكم المالح والحلو، وبالنسبة حتى اللي باقي ما وجدات لحد الان، عفوا اللي باقي ما وجدات لا بريوات لا محنشه لا هادي. بالنسبة للسيدات العاملات بحالي فراها شوفوا ما شاء الله واحد الاتقان في الخدمة، وهذه ما شاء الله كنقول لك حبيبه ديالي يسلموا يديداتك والله يعطيك الصحة. قادت لي كما قلت لكم المحنشات، وقادت لي ديك المشنيخه، المهم قادت لي ديك الحويجات اللي انا للاسف ما قدرتش انني نقادهم. صافي هنا غادي نوجد الطبيله ديالي، وباش كما قلت لكم نحتفلوا هكذا انا وليداتي بالقدم ديال الشهر الكريم. بنتي كانت كتعاوني اكيد، فراه كان ضروري باش تحط حتى هي يديها وباش تعاوني وباش تعرف كما قلت لكم شنو هي زعما شنو هو رمضان، شنو هو الدين ديالنا، شنو هو، بما انها هي باقي صغيرة باقي كان زعما نهضر لها على رمضان وهادي وهادي. فاي حاجة او لا اي حاجة حطها في هاد الطبيله فراه بنتي عندها بصمة فيها، راه غير اكيد ما كتبانش. فكما قلت لكم اي حاجة حطيتها في هذه الطبيله فراه بنتي عندها بصمه، حيت كانت ما وراء الكواليس راه كانت هي اليد ديالي، الله يحفظها لي وينجيها لي يا ربي. ايوا صافي حبيباتي، هذا هو الشكل ديال الطبيله ديالي ديال اليوم، ماشي ديال اليوم، زعما الحويجات اللي انا قدرت نوفرهم. للاسف انا ما انني خدامه وما كيكونش عندي الوقت باش نحضر كل شيء، ولكن الحمد لله كاينين. هذه هي على كاينين ديك الناس اللي حنا ما كنقدروش نديرو شي حاجة وهما كيعاونونا. قديت سلو وحطيته في هاد الطبيقه هذه بالضبط، غادي تشوفها ماما، وانا كنت سرقتها لها من المغرب، ولكن من بعد راني قلت لها، من بعد هضرت معاها في التليفون، وقيلا هضرت معاها في التليفون وقلت لها ميمتي غير سمح لي، ولكن ديك الطبيقه عندك ديال النحاس راه حمقتني وراني ديتها معايا. ايوا صافي، هذه قديت فيها سلو. المهم حاولت انني نخدم اطباق اللي هي كتكون هكذا تقليدية نوعا ما. ايوا صافي حبيباتي، ومن بعد ما غادي نسالي بهذا الشيء غادي ندوز مباشره. المهم هنا حطيت التمر، حطيت شوية ديال المكسرات، وهذه هي مشنيخه جات كتحمق ما شاء الله، وحتى في المذاق ديالها روعه كما قلت لكم حبيباتي. المهم راني حطيت هذا الشيء، ودابا غادي ندوز باش نقاد هذا، باش نقاد الطبيله اولا الزينة ديال رمضان. خليكم مع la vidéo. بنات، وبالنسبة للتمر انا قديته في هاد القفيفه اللي كتحمق، انا كنحماق عليها. بالمناسبة هاد القفيفه كانت تهدات لبنتي مني كان عندها وقيله عام ونص، واه كان عندها عام ونص، تبارك الله ما شاء الله. دابا راه عندها تقريبا دير 6 سنين، في هاد الشهر الجاي ان شاء الله غادي دير 6 سنين، وباقا محتفظة عليها لانها كانت جاتني هديه من احدى الصديقات ديالي، كنوجه لها تحية من هنايا، كنقول لك شكرا لك حبيبه ديالي حياة. صافي هنا دزت باش نقاد. الصراحة ما كانت عندي شي طبيله اللي نقدر نخدم بها، ولكن ما تخافوش عليا، ديبانيت راسي، حطيت هادي وحطيت عليها هاد. المهم هاد الطبيله هادي كما قلت لكم ما كانش عندي بالضبط شي حاجة اللي نعتمد عليها، ولكن غير باش نحيي الفرحة ونحيي النهار ديال الفرحة ديال بالنسبة ليا وبالنسبة لوليداتي وبالنسبة لكاع المسلمين. ان شاء الله يا ربي لا يحرمنا منا فرحه. حاولت انا ما كانش عندي الصراحة هذوك ليترات او هذوك الحروف اللي نقاد بهم ديال رمضان كريم، كنت معوله عليهم انني نخدم، ولكن ما تيسراتليش الامور. صافي ديبانيت غير باش ما كان عندي، غير باش نخلق الجو وصافي. صافي حبيبتي، انا هنا غادي نحبس وغادي نخليكم مع تتمة الصور والفيديو، وكنقول لكم رمضان كريم مبارك سعيد، واهله الله علينا وعليكم يا ربي ان شاء الله باليمن والبركات. وهنايا كنت حطيت هذا المصحف الكريم ديالي كنهداه للزوج ديالي، الله يطول لي ربي في العمر ديالو، ومعاه كتجي معاه هذيك السجادة اولا الصلايه، وكيجي وحطيت فيها حدا هاد الشميعه اللي فيها واحد الريحة كتحمق. هذه ان شاء الله باش غادي نبقى نكون غادي نصلي او ندير الصلاة ديالي، نبقى نشعلها باش نستمتع بديك الريحة اللي كتحمق، اللي كتخليكي تزيدي تستحلاي ديك الصلاة ديالك. وكنحاولوا ان ما امكن اننا نركزوا شوية في الصلاة ديالنا ديال رمضان، وكنحاولوا اننا نبدلوا شوية ونجددوا شوية من ديك الشيء اللي كنديروه كل نهار. هنا تما حطيت التسابيح ديالي، حطيت ديك التسابيح ديال الارقام. والمهم غادي نقاد الطبيله ديالي غير بالاشياء البسيطة اللي عندي، ما كلفت على راسي، ما شريت حتى شي حاجة، واصلا ما عنديش الوقت باش نمشي ناخذ شي حاجة. صافي حبيباتي، هنا غادي نحبس الفيديو ديالي، ان شاء الله يا ربي كنضرب لكم موعد اخر، فيديو اخر، وتقبل الله منا ومنكم ومن جميع المسلمين يا ربي.